السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبيض سادة ينفع نحوله لبرل اللي هو اللولي أو رقبة الحمامة اللي هو ده البرل. احنا عارفين اللي هو رقبة الحمامة زي ما بينقال يعني رجالة. البرل اللي هو البرل الشفاف ده برل بيتقال عليه لولي أو لؤلؤي. طيب يعني مثلا على سبيل المثال للتجربة، أنا عربيتي سادة ينفع رشها برل؟ يعني نجيب البرل ده نرشه على الابيض كده، ولا لازم نصنفر ونرش ابيض وبعد كده برل؟ هو في جميع الحالات لازم نصنفر. التجربه اللي هنعملها ان شاء الله هنجيب ورقه ونلزق الجزء ده ابيض ساده، معلوش حبيبات ولا ميتاليك ولا اي حاجه، ابيض ساده زي ما احنا شايفين اهو. الابيض ده احنا عارفين منه، في منه بينزل ابيض ساده يعني صاج، فوق منه برايمر ابيض مط معلوش اي المونيات وبعد كده ورنيش، وفي ابيض بينزل بيكون صاج وبرايمر وبعد كده ابيض ساده وفوق منه لؤلؤي اللي هو رقبه الحمامه اللي هو دون البرل ده، وبعد كده ورنيش. الفرق ما بين الاثنين تيجي تبص على الاثنين بتلاقي ده ايه، في صدف وبرلات وكده بيتقال عليه رقبه الحمامه. اللي هيحصل ان شاء الله هنصنفر الجزء ده بصنفره 600، هنصنفره بالمكنه والوسيط اللي هو الانترفيس دون، والصنفره ال 600 ممكن 800، ان ال 800 يعني الفرق بينهم مش كتير. ارجع للدعم الفني برضك اللي هو الخاص بالبويات اللي انت هتجيبها، ولكن ال 800 هتكون كويسه، ولكن احنا هنجرب على ال 600 يعني علشان خاطر ايه، نديها صعوبة أكتر عشان خاطر لو في مشكلة تبقى ظهرت معانا يعني فرصتها أكبر. يعني معنى الكلام إيه، إن لو في مشكلة او لو ما ظهرش مشكله بال 600 يبقى اكيد من باب اولى ان شاء الله مش هيظهر اي تمريع في ال 800، لان ال 800 انعم من ال 600. فاحنا مش هنجرب 800، لا احنا هنديها الاخشن من ال 600 كمان ونشوف هل هيكون فيه مشكله ولا لا. وكنا عملنا الموضوع ده قبل كده، هتلاقوه في حلقه، جبنا عينات بقى بلتات صغيره، ورق واحده رشيناها كانت ابيض ساده، وواحده رشيناها يعني كلهم خدوا ابيض ساده، وبعد كده واحده خدت بيرل واديناها ورنيش، والابيض الساده من غير بيرل اديناها ورنيش، وبعد كده صنفرناها اللي هي الساده واديناها بيرل واديناها ورنيش وقارنا الاثنين ببعض. ده فيديو لوحده هتلاقوه برضك ان شاء الله، نسيبه لكم في التعليق المثبت. فاللي يحصل ان احنا هنلزق كده وهنصنفر الجزء ده بالمكنه والوسيط والصنفره ال 600. ممكن تصنفر بالميه على صنفره مثلا 1200 او حاجه. ارجع برضك للدعم الفني، بكل اي حد بتاع بويات بيجيب منه بيات بيكون ليه دعم فني، اي شركه بويات بيكون لها دعم فني خاص بيها، جميع انظمه دهان السيارات من اول مرحله تنزيل المكسور وكله. يعني الكلام ده يا رجاله ما حدش يطبقه غير لما يرجع للدعم الفني يعني افضل. ولكن هو ان شاء الله ينفع. ليه؟ لان احنا لما بنيجي مثلا ناخد رفرف زي ده بيكون معانا ابيض بيرل مثلا، ومعانا هنا جزء صغير المرمى هنا، وبنعمل ايه، بنرش الابيض على قده، وبعد كده بنصنفر ده كله بال 800 مثلا على الجاف، وبعد كده بننفض ومنطهر والكلام دون، بناخد الجزء ده على قده ابيض، وبعد كده البرل اصبح كده البرل ايه لغايه هنا اهو، نزل على ايه، على سطح متصنفر بالصنفره ال 800، وبعد كده بناخد ورنيش. فهي نفس القصه، هنصنفر ده ب 800 او 600 وننزل بالبرل. ولكن ميزه التاني ان هو ايه، هينزل على سطح واخد برل. ولكن عادي انت كده كده هتردم يعني برضك الموضوع، انا مش شايف فيه. اللي عنده برضك اي اضافه يسيبها في التعليقات، ادينا بندردش مع بعض. نصنفر بقى الجزء ده بامر الله وننزل بالبرل. هنغطي ده خالص، ننزل بالبرل وبالورنيش، هنشوف بقى النتيجه ايه، هل هيكون في داعي ننزل نصنفره وننزل بابيض مط وبعد كده بيرل، ولا هيكون كفايه البيرل بس يعني ونوفر مرحله الابيض. طبعا احنا اهم نقطه معانا قبل المكنه نحاول ما نكشفش اي دهان، لان احنا مش هننزل ابيض. اما لو في دهان كشف، يعني لو في حاجه الرصاصي بانت تحت الابيض ده، هنا لازم ننزل ابيض، لان البرل ده عباره عن ماده شفافه. فنحاول الحروف كده المكنه ممكن تكشف الحروف دي، فبنحاول بمثلا بسكوتش برايت كده هون. ويفضل اللي انت يعني تطفي السطح، مش تخليه في بونطه الورنيش، شايفين البونطه دي، يفضل انها ما تكونش موجوده، لا تبلط الورنيش تماما. يعني البونطه دي عباره عن ورنيش عامل كده، لا احنا هنصنفر مش مجرد طافيه كده، لا احنا هنخليه سوا واحد بدون ما نكشف. يعني ناخد الحروف كده مثلا بسكوتشه كده اهو، او بسكوتشه من دي كده المزانق مثلا، وهنعمل هنا جزء لوحده كده هنرشه على لامع، هنرش بيرل على لامع، او هنديله طافيه كده ونخلي البنطه دي باينه ونرش البيرل عليه، بعد كده الورنيش ونشوف النتيجه ايه برضه.
ادي الصنفره ال 600 الوسيط، بس هنا فاكك رحت اديته لزق اللي هو الانترفيس، الصنفره ال 600. دي مكنه 9. بص كده، بص يا رجاله مفيش حاجه بتلمع خالص. ممكن هنا يكون في مزانه كده ونطفيها بالسكوتش برايت دلوقتي. احنا اهم حاجه ايه؟ احنا بالتجربه يعني. خلي بالك وانت بتصنفر مفيش حاجه هنا تكشف، لان ممكن يكشف منك وانت ما تكونش واخد بالك. يفضل ادي وش ابيض وراح دماغك، ولكن ادينا ايه بردك بنشوف التجربه يا رجاله مع بعض. كده احنا ان شاء الله جاهزين بالبرل يا رجاله، اللي هو رقبه الحمامه او اللولي. يعني ممكن يكون في بعض هنا الحاجات بتلمع، لكن الايه احنا هدفنا ايه الجزء ده كده مفيش مشاكل. طبعا ده يطفي زي ما قلنا بالسكوتش برايت او الصنفره الاسفنجيه، تبدا ان انت تطفيه. احنا قصتنا في العريض اهو. هندي كام وش برل؟ ولا هندي 3 ولا 2، هو وش ونص. بردك اضعف الاحتمالات ان وشين، يعني لو في حاجه هيلمها، فاحنا مش عايزين نلم حاجه، احنا عايزين ايه نديها اصعب الاحتمالات ونشوف ايه اللي هيحصل. نديها وش ونص، اللي هو وش وايه ووش تاني عليه على طول. بسم الله. ادي اول وش يا رجاله، وفي عربيات بترش كده اهو وش ونص بس، وادي الوش العفر. تمام كده، تمام. خد الرؤيه كده اهو، الحمد لله تمام، مفيش اي حاجه، الامور الحمد لله بخير. مش محتاج، ما كانش محتاج الابيض، ولكن هتيجي تطبق حاجه زي كده هون بردك ايه، انت راجع فيها الدعم الفني الخاص بالبوب بتاعك، اساله في حاجه زي كده، ولكن ان شاء الله هينفع. احنا معانا هنا بقى ايه، هنشيل دي كده اهو، هنشيل ديت اهي، ماشي، شايفينها اهي. ومعانا هنا ادي جزء تاني كده ايه، هنرشه بقى على لامع يعني كده، ده احنا بلطناه. ده بقى ايه في البنطه هنرشه عليها، وبعد كده نرش كله ورنيش ونشوف ايه النتيجه ان شاء الله. تمام كده، احنا ان شاء الله ينشف بقى ونديله كله الكلير كوت او الورنيش على بركه الله يا رجاله. بصوا يا رجاله، الامور يعني الحمد لله تمام، الامور الحمد لله تمام يعني. الجزء ده بس عشان خاطر ما طهرناهوش، عملنا واحده تانية هنا طهرناها، دي على بيلمع برضو يعني، ده الورنيش اهو بيلمع اهو، هنديها برضو البيرل بتاعها ونشوف النتيجه ايه. ده على بيلمع برضو. بسم الله. هنا ايه، كان في زي مكان حاجه كده كانت عايزه تتطهر الاول، فعادي يعني مش مشكله، ودي برضك ليها تجربه مع بعضها. بس الصرفه هنا تحس ان هي ظاهره اكتر، عاليه شويه. اللي متصنفر ده تحس ان الصرفه ايه عاليه شويه. هما الاتنين واحد، بس ايه ممكن يكون ضغط الهواء اتغير سن مثلا عبال ما جينا هنا او حاجه، بس خدناها كلها وش برضه يعني. عدينا مع بعض ان شاء الله. بص الصدفه يا رجاله، شايفين الصدف؟ بص الصدفه هنا، بص هنا، هي يعني الموضوع مش ممكن ده عشان كان اتطهر مثلا، وده الجزء اللي ما اتطهرش. طب نيجي نشوف الجزء ده عشان لسه بيلمع، يمط وهنبص ان شاء الله مع بعض يطفي يعني. ده الورنيش يا رجاله، الكلير كوت الشفاف، الجيلاتين او اللكر. ده الورنيش الشفاف. دي ورنيشه عادي، ورنيشه اتش اس عاديه او اي ورنيشه يعني عاليه الصلابه يعني. بسم الله. وادي الجزء الثاني اهوت. شايفين البرلات؟
يعني الامور يا رجاله، الامور الحمد لله تمام، مش باين هنا اي حاجه اطلاقا. يعني حتى هنا بص معايا كده يا صاحبي، شايف اي حاجه؟ ادي ده مكان اللزق ده. يعني الامور يا رجاله الحمد لله مفيش اي حاجه فعلا يعني. بس هنا في سواد شويه. اللون نفسه، تحس ان اللون نفسه في فرق نتيجه الضغط بقى او حاجه. سواد شويه. بس هي البرل نفسه فوق واحد عادي، زي اكننا بس ادينا هنا عالي ارضيه. شوية كمان. احنا بنتكلم في صدفه يا رجاله، لكن الفكره نفسها مفيش اي مشاكل. البرل فوق فوق الابيض اللي متصنفر بدون ارضيه ابيض شغال صح. وهنا كام بيرلي بقى؟ واحد بس؟ وش ونص برل. يعني هو اصلا ابيض ساده، وابيض ساده او الرفرف ابيض ساده معلوش اي حاجه. وصنفرناه، وبعد كده رشينا البرل. ما احنا عايزين نحولها لبرل، لا ما رشيناش ابيض وبعد كده برل، لا صنفرنا الورنيش. مش لازم ارضيه يعني، رشينا البرل. الفكره ناجحه تمام كويسه تمام. لان في ناس يضطر ان هو يدي ارضيه وكلام من ده. لا الامور الحمد لله تمام. نيجي نشيل دي كده اهو. بص الفرق بقى يا رجاله، ده لون وده لون. ده اللون اللي هو ايه بقى، اللي هو القديم التاني اللي هو الابيض الساده. تاخدوا بالكم اهو يا رجاله. تعالوا نديله بق ورنيش معانا كده ونشوف الامور ايه. وادي ديت بيرلي ودى اللون في حته تاني. يعني بص البرل، بص الساده، بص الساده ده بيلمع عشان الورنيش. بس بص البرلات بقى الميتاليك، البرلات اللي هو البرلات. شايفين يا رجاله الفرق اهو، نفس القصه اهي. بس كده يا رجاله، يا رب يكون فيديو سهل ومفيد. عرضنا لكم الفكره، عايز بقى تطبق كلام من ده. الفكره اهي ان شاء الله بردك ايه، نديله حراره ونعمل لكم فيديو لوحده ونسيب لكم في التعليق المثبت بعد الحراره نتيجته ايه. ياخد سخن يعني في الكابينه عادي، ونوريكم ان شاء الله نتيجته ايه. يا رجاله اللي حابب يعني يعرف النتيجه بعد كده ايه، هنسيب لكم فيديو شورتس في التعليق المثبت او علامه ايوه الوصف، نوريكم النتيجه بعد ما ينشف بقى وياخد السخن ايه النتيجه. ولكن اهو الحمد لله الامور طيبه. بصوا يا رجاله، ده الورنيش، ده الورنيش ده عشان بيلمع الصرا الميتالي البيرل كله اهو. ممكن يكون في بعض البرلات هنا اللي عامله دي على فكره، ممكن يكون من المسدس يا رجاله، ممكن يكون المسدس كان في مكان بيرلات او حاجه. ولكن ادي الفرق يعني اهو. متنسوناش في الدعاء يا رجاله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.